السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إصلاح باور سبلاي. باور سبلاي بياخد 220 فولت ويطلع 12 فولت 20 أمبير. هنتابع عطل الباور مع بعض، كل حاجة بالتفصيل قدام الكاميرا. هبدأ أوصل الداخل 220. هوصل 220 وهتابع ليد البيان. لو الليد اشتغل معايا يبقى الباور سليم، لو ما اشتغلش معايا هيكون في عطل في الباور. هوصل بسم الله. حاليا وصلت وإضاءة الليد ضعيفة جدا، والفانة شغالة. الفانة شغالة ضعيفة جدا. وهتأكد من الفولت أثناء التشغيل. الفولت على خارج المحول موجود 2.55 فولت. فولت ضعيف جدا، وإضاءة الليد ضعيفة جدا، والفانة شغالة ضعيفة جدا. هفك الباور وهكشف على العطل. حاليا قفلت. هبدأ أفك الباور. بعد ما فكيت الباور كل المكونات شكلها طبيعية جدا، وكل المكشفات مفيش أي مكشف فيه مشكلة، والباور كأنه جديد، وكل حاجة شكلها طبيعي جدا. جميع المقاومات، جميع المكشفات، كل حاجة شكلها كأنها جديدة. باور سبلاي بيطلع فولت ضعيف جدا، 2 فولت من 12 فولت. في البداية أول حاجة أعملها في الباور سبلاي هتأكد من البوت في دايرة الباور. هبدأ أتأكد منه، هكشف عليه الأول. هوصل الافو على خط ال 12 فولت. بعد ما وصلت الافوميتر على خط ال 12 فولت هبدأ اوصل اشغل. حاليا وصلت والفانة شغالة، والفولت 2 فولت، وإضاءة الليد ضعيفة جدا. وهبدأ أتحكم في البوت من دايرة الباور. لو الفولت علا معايا ونقص معايا هيكون البوت سليم. هزود. حاليا بزود، وده أعلى مستوى في البوت. هنقص. مهما زودت ومهما نقصت والفولت زي ما هو، مفيش أي زيادة. حاليا بزود وبنقص ومفيش أي تعديل في الفولت. حاليا البوت مش شغال نهائي، فأنا هقفل وهبدأ أفك البوت من مكانه وهبدله بواحد جديد. هبدأ أفك بوت الباور من مكانه.
بوت الباور القديم مكتوب عليه 102. بوت جديد نفس القيمة 102. بعد ما بدلت البوت في دايرة الباور هبدأ أقفل. حاليا قفلت الباور، وبعد ما قفلت هبدأ أشغل أوصل. حاليا وصلت، والفانة طبيعية جدا، وإضاءة الليد عالية عن الأول، والفولت اللي طالع من دايرة الباور 7 فولت. فولت ضعيف، هبدأ أتحكم في الفولت من البوت في دايرة الباور. هزود الفولت، حاليا بزود 8 فولت، 9 فولت، 10 فولت، 12 فولت. حاليا الفولت 12 فولت، احاول اخليه 12. حاليا الفولت 12 فولت بعد تغيير البوت في دايرة الباور، وكل حاجة طبيعية، فانة طبيعية، إضاءة الليد طبيعية جدا، وكل حاجة تمام. وتحياتي للجميع، وإلى اللقاء في عطل جديد.